السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات الجديدة المشتركة من المسلك الدولي. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا واحد ليكزارسيس سور لي فونكسيون نيميريك جينيراليتي بيان سور. دونك في هاد ليكزارسيس غادي نشوفوا واحد الحاجة اللي هي بلوز امبورطون، كيفاش ندير لي فارياسيون ديون فونكسيون en utilisant le taux de variation. Voilà, كيفاش تنستعمل هذاك لو طو دو فارياسيون. سورتو في 5 اني، اما في 6 اني غادي نشوفوا دوطخ ميثود تيسهلوا لينا دغيا تلقى لي فارياسيون بلا ما نضيع الوقت بزاف. يا ابخي كيفاش ندريسي ان طابلو دو فارياسيون ديال لا فونكسيون. داكور، وشنو تعني لي فارياسيون ديون فونكسيون. تري بيان. En commençant par question 1. Donc, je suis à la question 1, il y a df. Donc, domaine de définition, d'accord? Donc, on a f de x بعدا شناهي؟ هاد l'écriture هادي راه نقدروا نكتبوها على هاد الشكل هذا، f de x égale x plus 4 sur x. يعني l'expression ديال لا فونكسيون f de x راه اما تيكتبوها بهاد الشكل هذا ونوتيزيو هاد الفلاش هذا وهاد دو بوين اكسيتيرا، اولا هاد ليكريتور كامله راه تتعني هادي. دونك سي ميو نخدمو بهاد الشكل هذا، داكوغ. دونك دي اف كيفاش تنحدد الدومين دو ديفيزيون؟ تنقلب واش عندي فراكسيون واش عندي راسين. هادشي اللي تنشوف في 5 اني. هنا عندي فراكسيون، دونك هذاك الشيء اللي كاين في المقام اللي فيه اكس خصني نديرو ديفيرون دو زيرو. هنا في المقام كاين اكس، دونك شنو ندير؟ اكس ابارتيان ا توجور، ونجي نكتب هادشي اللي كاين في المقام ديفيرون دو زيرو. اذا هنايا الدومين دو ديفيزيون تري كلير هو كاع لي نومبريال سوف زيرو. صافي غتكون هنايا ار ايطوال، داكوغ. اولا نقدر ندير بتفصيل موان انفيني زيرو اونيون زيرو بلس انفي. بغيت تخليها خليها، بغيت تكتبها موان انفيني زيرو اونيون زيرو بلس انفي، حتى هي صحاح. نمشي لكيسيون 2. étudier la parité de f. هنا نشوف واش بير ولا امبير. اول حاجه شنو عندنا هنايا؟ انا الشرط الاول عندي x appartient r étoile حتى موان x راه appartient r étoile. تري كلير. شي متى تكون دي اف هي ار ولا ار étoile كونديسيون راه تري كلير، نجي غير نسينيالي نكتبها. حتى في لو دوطخ كا يمكن لك غير تسينيالي نكتبها x appartient دي اف بصفه عامه اي موان x appartient دي اف. توجور لا فيريفي اف من بعد تمشي نحسب ليماج ديال موان اكس. كيفاش نحسب ليماج ديال موان اكس؟ بطريقه سهله، نعوض اكس ب موان اكس، دونك تولي هنا موان اكس، داكوغ، بلس 4 سور موان اكس. ابخي نحيدو هاد الاقواس تولي هنا موان اكس، هاد الموان نطلعوها الفوق تولي موان 4 سور اكس، ومن بعد نفاكتوريزي بالموان تولي موان بلس 4 سور اكس. الا حيدت هاد الاقواس هاد بلس ترجع موان، هاد الاقواس هنا بريسيدي با موان. اصلا ملي تنديرو شي قوس قدام ناقص كنشونجو كاع لي سين اللي كاينين لداخل. هادي راه هي ناقص اف دو اكس، دونك شنو غنستنتج هنا؟ دونك اف اي امبير اي سي تيرميني. نمشي للتخوازيام كيسيون، قال لي لي فارياسيون دو اف فوالا سور هاد لانترفال هذا. ملي تنبغي نحدد لي فارياسيون نضرب عليكم كنمشي ديما نحسب هاد لو طو دو فارياسيون تي كنسموه تي اف، داكوغ، كيتسمى طو دو فارياسيون. كنحسبو بهاد الشكل هذا اف دو ا موان اف دو بي سور ا موان بي افيك ا راه ديفيرون دو بي. كنمشي نحسب هذا. في الاول راه تجي تكتب سوا ا بي دو نومبر، نقدر نكتبها هاك سوا ا اي بي ابارتيان كوا دي اف. دي اف هنا راه هي ار ايطوال، بويسكو درت هنا بارونتيز، دونك سي ميو ندير ار ايطوال او كاري. سا فو دير ا ابارتيان ار اي بي ابارتيان ار. متخلاكمش هاد ار ايطوال او كاري. اولا تكتب سوا ا بي دو نومبر دو ار ايطوال، دونك تو سامبلومون اي ا ديفيرون دو بي. دونك ديما خذ ا ديفيرون دو بي باش هنايا ما يكونش المقام تيساوي زيرو. كنمشي نحسب هاد الطو دو فارياسيون. هاد الطو دو فارياسيون هو اللي تيحدد لي واش فونكسيون غتكون كرواسونت ولا ديكرواسونت. دونك ملي تنقول لك لي فارياسيون دي اف سا فدير اف واش كرواسون ولا ديكرواسون. شنو تتعني كرواسون و ديكرواسون؟ كرواسون هو ملي تيكون عندنا لا كورب مثلا فونكسيون رسمتيها، ملي تكون دو غوش فيغ لا دروات تيكون لا كورب مثلا غادي طالع، هادي راه فونكسيون كرواسون. من اليسار لليمين
الا شفتي من اليسار وغادي جيت اليمين من هنا، يعني في هذا لو سونس هذا، شوف هنا وبقى غادي تشوف في هذا الاتجاه، في هذا المنحى هذا. الا بانك لا كوب غادي طالع الفونكسيون الي كرواسون، الا بالك غادي نازل الفونكسيون دي كرواسون. ولا بحال مثلا كوم سا، هادي حتى هي فونكسيون كرواسون. فوقاش تكون فونكسيون دي كرواسون؟ تكون هابطه مثلا هاك ديما من اليسار لليمين، اولا هابطه مثلا بهذا الشكل هذا، هادي حتى هي فونكسيون دي كرواسون. دونك فونكسيون كرواسون تكون غادي طالعه بهذا الشكل ولا بهذا الشكل، المهم غادي طالع لا كورب من اليسار لليمين غادي طالع. ودي كرواسون لا كورب تيكون هابط. تري بيان. الوغ انا باش نعرف واش فونكسيون واش كرواسون ولا دي كرواسون كنمشي نحسب هاد الطو دو فارياسيون. الا كان بوزيتيف لا فونكسيون هي دي كرواسون، الا كان نيجاتيف صغر من زيرو لا فونكسيون هي دي كرواسون. تيبقى كيفاش نحسبو الطو دو فارياسيون؟ القاعده هي هادي، كنجي ندير ا موان بي، كنحسب اف لي ا، كنعوض اف دو ا هي لا فونكسيون شتولي ا بلس 4 سور ا، هذه هي اف دو ا. حسبت ليماج ديال ا، اف دو ا هي ا بلس 4 سور ا موان اف دو بي بنفس الطريقه بي بلس 4 سور بي. ابخي شنو تندير؟ هاد ا موان بي اللي عندي هنا لتحت الفوق خصني نعمل بها، خصني نفاكتوريزي بها باش من بعد هاد ا موان بي تمشي مع، ما خصهاش تبقى هاد ا موان بي هنا ديما. ديال هي لا تكنيك اللي خصكم تعقلوا لها. هاد ا موان بي كتشطب مع واحد ا موان بي تتكون فاكتور ديال هادشي كامل. دونك انا في الاول ا موان بي تنخليها وتنحاول الفوق نفاكتوريزي بها ا موان بي، كنحيد بعدا لي بارونتيز موان بي موان 4 سور بي. اي ابخي شنو ندير؟ ا موان بي نحاول نقرب حداها موان بي، داكوغ. فين ما عندي ا موان بي نحاول نقربهم حتى بعضياتهم مزيان. ا موان بي هاك بلس 4 سور ا موان غتولي 4 سور ا موان 4 سور بي. ا موان بي هنا ا موان بي نخليها هنا ندير توحيد المقام باش تولي بلس تولي 4 بي موان 4 ا سور ا بي مزيان. ا موان بي هنا عندنا ا موان بي، نقدر هنا الا بغيت ندير ا بلاص نديرهم بلس، وهنا نقدر نفاكتوريزي ب 4 غتولي بي موان ا. الا بغيت 4 بي تولي هنا و 4 ا تولي هنا، هاد بلس نرجعها موان، دونك نرجعها موان اش تولي عندي؟ تولي عندي 4 ا هنايا و 4 بي هنايا، داكوغ. دونك اش تولي هنايا نكتبها، غتولي عندي 4 ا موان 4 بي سور، هنا راه بحال عندنا اقواس واش نديرو ما نديروش، داكوغ. اش يولي من بعد؟ ها ا موان بي وفوق ا موان بي موان فاكتوريزي ب 4 تولي 4 فاكتور ا موان بي سور ا بي. وهاد ليكريتور نقدر نكمل هنا، تولي عندي تي اف ايكال نفاكتوريزي ب ا موان بي. اش تولي عندي؟ فوق ا موان بي كتبان ليا كاين هنا وكاين هنا، نفاكتوريزي بها هنا. شنو يبقى ليا؟ يبقى ليا بحال يبقى ليا واحد موان هنا اش يبقى ليا؟ تبقى ليا 4 سور ا بي موان 4 سور ا بي موان 4 سور هادشي كامل على ا موان بي. ا موان بي تمشي مع هادي، اش تبقى ليا؟ تي اف كتساوي 1 موان 4 سور ا بي. لقيت تي اف. ملي تلقى تي اف دابا غادي نشوف لي فارياسيون سور شاك انترفال. عطينا هنايا سور لانترفال 0 2 حتى على هاد لانترفال. دونك شنو تنجي نكتب هنايا؟ ناخذ واحد الورقه واحده اخرى. بالنسبه للانترفال كنجي نكتب هاك سور 0 2 كناخذ اون هاد او بي اللي عندي انا في التي اف كاين اللي تيسموهم اكس واحد و اكس 2، انا تناخذو او بي ماشي مشكل. اون ا ابارتيان هاد لانترفال 0 2. شنو تيعني هذا؟ اي بي ابارتيان لانترفال 0 2. ça signifie que d'accord implication يعني بحال تقول واحد ديدكسيون. شنو نستنتج الا كانت ا ابارتيان؟ نستنتج ان ا تكون محصوره بين 0
و 2 بين نفس الشيء محصورة بين 0 و 2. الوغ البرودوي ديالهم بجوج غادي يكون محصور بين 0 و 4 اللي غنضرب هادي في هادي هادي في هادي هادي في هادي. ومن بعد غادي ندير لانفيرس. لانفيرس ديال هادو غادي يكون 1 sur AB. لانفيرس ديال زيرو زيرو ما عندهاش لانفيرس. دونك هنايا ملي نبغي نهضر على لانفيرس نقدر ناخد غير هاد الكوتي هذا لانه زيرو ما عندهاش لانفيرس. دونك شنو ندير؟ نقدر ناخد سولمون AB صغار من 4 و لانفيرس ديال AB غادي يكون 1 sur AB. ملي تندير لانفيرس هاد لوردر الفا شونجي تولي هاك سوبيريور 1 sur 4. من بعد لانه تنحاول دابا شنو تنحاول ندير؟ كنحاول انكادري هاد الريزولطا هادي. نضرب هنا في 4 هنا في 4 غتولي عندي 4 sur AB. مننساش الريزولطا اللي باغي نوصل ليها، يعني خصني انكادري هاد الريزولطا هادي. دونك ضربت هنا في 4 هنا في 4 غتولي لوردر ما تيتشونجو. هنا ملي نضرب في 4 غتولي 4 sur 4 راه هي 1. داكوغ. من بعد نضرب في موان زان هنايا هنا تولي موان 4 sur AB صغار من موان زان. نزيدو واحد هنا وواحد هنا تولي 1 بلوس موان 4 sur AB هي موان 4 sur AB. و لو 1 بلوس موان تولي هي 0 موان زان بلوس 1 هي 0. او بيان غير هاد موان زان نحولو لهاد الجهة تولي عندي هاد ليكريتور. دابا باش ولا عندي انا تي اف صغار من 0. شنو غنستنتج هنايا؟ دونك f est décroissant sur quoi? Sur l'intervalle 0, 0, 2. D'accord? Et on a l'intervalle de plus infini. On a A appartient l'intervalle injectable sur 2 plus infini. Je fais la variation atteint sur 2 plus infini. On a A appartient 2 plus infini. Et B aussi appartient 2 plus infini. شنو يعطينا هذا؟ يعطينا أن A كبر من 2 B كبر من 2. نضرب هادي في هادي وهادي في هادي تولي A B كبر من 4. لانفيرس تولي A B صغر من 4. نضرب في موان 4 تولي موان 4 sur A B كبر من موان زان لأنه هنا مدرناش 1 sur 4 باردون. داكوغ لانه درت لانفيرس هنا و لانفيرس هنا تولي عندي 1 sur AB. وليت ندير لانفيرس هاد لو سامبول تيتبدل كان سيبيريور جات انفيريور. ضربنا هنا في موان 4 هنا في موان 4 يتبدل عاوتاني لو سامبول تولي موان 4 sur AB. هنا نضرب في موان 4 تولي موان 4 sur 4 هي موان زان. اي ابخي نزيدو واحد هنا تولي عندي على فان شحال؟ تولي عندي 1 موان 4 sur AB كبر من 0. سا شنو تيعني هذا؟ ان تي اف كبر من 0. داكوغ يعني أن تي اف كبر من 0. alors f مالا est croissant sur quoi? Sur 2 plus l'infini. كنمشي للطابلو دو فارياسيون 4. طابلو دو فارياسيون طابلو دو فارياسيون دو اف تنكتبو اختصار بهذا الشكل sur دي اف يعني sur ار اتوال. نديرها هاك فوالا. طابلو دو فارياسيون تيكون بهذا الشكل هنا اكس وهنا f de x. هنا كندير الدومين دو ديفيسيون هو ار اتوال يعني موان انفيني حتى بلوس انفيني سوف 0. 0 ما كاينش كندير واحد دو بار. صافو دير لا فونكسيون ني با ديفيني en 0. صافو دير 0 راه ما كاينش في الدومين دو ديفيسيون غير على دو بار. من 0 حتى ل 2 لا فونكسيون عندنا كي دايره من 0 حتى ل 2 عندنا راه ديجا شفناها ديكرواسون ياك يعني كندير واحد السهم هابط هاك وهنا هاد الفلاش تنديرو تحت من 2 اكزاكتومون. عاوتاني من 2 بلوس انفين فونكسيون كرواسون كنخلي واحد ليسباس هنا وكندير واحد السان طالع هاك. صافي دير لا فونكسيون في الانترفال 2 بلوس انفيني كي دايره الي كرواسون. شوف من 0 ل 2 دي كرواسون سان هابط. من 2 بلوس انفيني لقينا ديجا قبيله كرواسون سان طالع. لا فونكسيون انا قال لي الدومين لقى لي الطابلو دو فارياسيون سور دي اف يعني من موان انفين حتى هنا خصني نشوف لي فلاش كي غادي يكونوا هنايا. ما عنديش معلومات انا يلاه شفت لي فارياسيون غير في هاد لي دو زانترفال ولكن تنعرف ان لا فونكسيون الي امبير. الا كنت تنعرف لا فونكسيون الي امبير واحد الحاجه مهمه كنمشي نشوف الا كاين دي نومبر هنا كنجي نكتب لوبوزي ديالهم هنايا.
2 l'opposé ديال شحال moins 2 كنجي نكتبها دابا الا خديت هاد الانترفال 0 2 لو سيميتريك ديالو الانترفال اللي هو سيميتريك ديال بارابور 0 هو هذا وتنعرف واحد الحاجه مهمه الا كانت الفونكسيون امبير الا كانت هنا كرواسون حتى هنا كتبقى كرواسون الا كانت هنا ديكرواسون حتى هنا كتبقى ديكرواسون يعني الكونسيرف لا مونوتوني ملي تنقول كونسيرف لا مونوتوني تيبقى عندها نفس الفارياسيون داكوغ راه لي فارياسيون راه بحال راه هي لا مونوتوني اما تيقول لي ايتيدي لي فارياسيون ولا ايتيدي لي مونوتوني دو اف راه بحال دونك انا الا كنت عارف فونكسيون امبير الا كانت هنا ديكرواسون هنا راه ديكرواسون دونك حتى في هذا الانترفال اللي هو سيميتريك مع هذا الانترفال بالنسبه لزيرو اللي هو هذا غتكون حتى هنا ديكرواسون كوم سا وفي الانترفال 2 بلس انفيني كرواسون الانترفال اللي هو سيميتريك مع هذا بالنسبه لزيرو راه هو هذا الا كانت هنا كرواسون تتبقى حتى هنا كرواسون هادي لا كانت الفونكسيون امبير اما الا كانت فونكسيون بير تيكون العكس الا كان في 0 2 ديكرواسون هنا تتكون كرواسون وإلا كان هنا كرواسون هنا تتكون ديكرواسون يعني بالنسبه لا فونكسيون بير ne conserve pas la monotonie داكوغ هنا كنحسب ليماج ديال 2 شنو هي ليماج ديال 2 الا حسبناها 2 غتكون هي 4 كتمشي تحسب غير اف دو 2 بلا تحسبها غادي تلقاها 2 بلس 4 سو غتلقاها هي 2 بلاتي 2 نو سي 4 داكوغ ونحسب هنا عاوتاني ليماج ديال موان 2 ليماج ديال موان 2 الا حسبناها غادي تلقاو بموان 4 اي سي تيرمين ليماج ديال موان 2 راه هي موان 4 صافي وتنسالي هذا هو الطابلو دو فارياسيون. Donc c'est terminé pour cet exercice. Merci infiniment à votre attention chers élèves et au revoir à la prochaine fois. Inch'Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.